السلام عليكم. اللهم صل وسلم على محمد. صراحة شفت مقطع أنا والله استفزني. مقطع فيه جماهير نادي النصر تصلي والأغاني يا عالمي وقت الصلاة. ناس تصلي في المسجد حق الملعب والأغاني شغالة. كيف تبغى ربي يوفقنا يا أخي؟ كيف تبغى أصلا؟ ما أنا فاهم شيء يعني. أنا ما أنا فاهم إيش الخربطة ذي. وبعدين الأغاني ليه؟ طيب ليه؟ لا أنت محقق بطولة ولا مباراة يعني فيها حسمة وفيها شيء كذا يستحق فيها يعني. حتى لو فيها وقت الصلاة ما فيها. يا ولد احترم يا أخي، احترم شيء اسمه دين، احترم شيء اسمه صلاة، احترم شيء اسمه عقيدة إسلامية. والله كذا مرة كذا ما في شيء، ما في أحد محترم، ما في أحد يفهم. يا أخوي كلنا عندنا أخطاء وفينا عيوب، بس اللي نشوفه ما يرضي الله ولا رسوله. والله اللي نشوفه ما يرضي أحد أصلا. كيف تبغى تحقق شيء؟ تبغى بطولة؟ ما انت بحصل شيء. دام كذا تفكيرك ودام بيئتك كذا وقت الصلاة وأغاني. قلنا مطاعم مشيناها في المطاعم. وش نسوي؟ ناكل وهم يغنون جو رومانسي، ما ادري ايش السالفة. تاكل وهم مطاعمهم ما حد داخلها. الملاعب بعد مطاعم مشيناها وخليناها. ما انا مجبور اروح مطعم فيه موسيقى واغاني. ما انا منتقد ولا شيء. ادري ان المطعم ذا فيه اغاني وموسيقى وقت الاكل. انا عارف انه خلاص اسحب نفسك. قاطعناها. والملاعب خلاص بعد ذا يستاهل انك تهجر الملاعب او تقطعها، لان وقت الصلاة ما في احترام. كم مقطع طلع ناس في مباراة شغالة وناس خلف الملعب او خلف المرمى يصلون فيهم خير. اللهم لك الحمد والشكر. باقي فينا خير وخاف الله. والشيء اللي ما يجوز ما يجوز. وش نقول غير كذا؟ حسبي الله ونعم الوكيل. من اللي ماسك الشيء ذا ما ادري، من المسؤول عن الاستثمار في الملعب ما ادري، او اللي راضي على المهزلة هذه اللي نشوفها. شيء يقهر والله، شيء يقهر. يلا الله يصلح الحال ويغير من حال إلى حال أفضل بإذن الله، ويصلح حالنا بعد. حنا عندنا وعندهم خير، وإن شاء الله الدنيا فيها خير. إن شاء الله يراجعون نفسهم، يشوفون الأخطاء الواضحة، وإن شاء الله اللي أعلى منهم المسؤولين هذول حقين الخرابيط، اللي أعلى منهم سلطة يأدبهم إن شاء الله على الغلطة اللي شفناها. وقت الصلاة أغاني ملعب أول بارك وتبغى تلعب عليه يا الأناني، لا تلعب عليه يا الهلالي. خلى لهم. إذا كان كذا الملعب إيش تبغى فيه؟ تنافسهم على أشياء للأسف تقهر. الله يزين الحال.